بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بذور القاطونة أو بذور القاطونة هي بذور رائعة جدا للبشرة، حيث لها عدة أسماء، فأسماؤها تختلف من منطقة إلى أخرى، حيث تعرف باسم بذور لسان الحمل وعشبة البراغيث وعشبة الأسبغول وآذان الجدي، وكذلك بذر القاطنة وبذر القطنة. هي عبارة عن بذور رائعة جدا، فوائدها ترطب البشرة وتنعمها بشكل جيد، تعالج الالتهابات التي تصيب البشرة نتيجة إصابتها بحب الشباب، تعالج بعض الأمراض الجلدية مثل الأكزيما والحساسية والهرش، تستعمل كمقشر فعال للبشرة، تنقي الجلد وتخلصه من السموم والدمامل، لها دور فعال في تفتيح لون البشرة بشكل ملفت وخلال فترة قصيرة من الاستعمال، تخلص البشرة من كميات الماء الفائض فيها وبالتالي تشد الترهلات الموجودة فيها. بذر القاطونة يستخدم كذلك في كما سبق وقلت ترطيب وتنعيم البشرة، لأن المادة الفعالة تعالج الالتهابات المصاحبة لحب الشباب، وبه مادة فعالة وهي عبارة عن جل كذلك يعالج الالتهابات المصاحبة لحب الشباب، وكذلك تقوم بشد الترهلات الموجودة في الجلد، وكما سبق وقلت أنها تساعد على تفتيح لون البشرة وإزالة الكلف. وطريقة عمل هذه الوصفة أن نأخذ 2 ملاعق شاي صغيرة من البذر قاطونة، نأخذ 2 ملاعق شاي صغيرة ونضعها في ربع كوب من الماء تغلي على النار لمدة 5 دقائق فقط، ونتحصل على هذا السائل الهلامي لبذر القاطونة، رائع جدا للبشرة. ونضع عليه قطرتين فقط من زيت اللوز المر، قطرتين فقط من زيت اللوز المر في هذه الوصفة، قطرتين فقط، لأنه إذا ضعفنا كمية زيت اللوز في هذه الوصفة فالجل لن يثبت على البشرة ويؤدي إلى عدم تماسك الماسك. يوزع هذا الجل على بشرة وأنت مسترخية، يجب أن يكون الوقت المحدد لوضع هذه الوصفة في الوقت الذي تكونين فيه غير مشغولة، مثلا عند القيلولة يوضع هذا الجل على بشرة نظيفة خالية من المكياج، ويفرد على الوجه كاملا مع الابتعاد عن منطقة العينين، لأن هذا الجل قوي جدا على منطقة تحت العين، ويترك لمدة نصف ساعة إلى ساعة أو أكثر. كل ما كثر أطلت مدة وضع هذا الجل على بشرتك يكون أفضل. ولا ننسى أنه لا بد من عمل اختبار حساسية لأي ماسك يوضع على الوجه بتجربته على جزء صغير بالذقن أو اليد قبل فرده على مساحات أوسع بالوجه، حتى لا تصاب البشرة بأي تحسس أنتم في غنى عنه. كما يوجب توخي الحرص بعدم ملامسة تحت العين، كما سبق وقلت أن هذا الجل قوي على منطقة تحت العين. كذلك يجب عدم التعرض للشمس بعد وضع هذا القناع على الوجه، وكذلك ممنوع الكلام أو الضحك أو أي حركة إلا بعد أن تنتهي المدة، قلت من نصف ساعة إلى ساعة أو أكثر. النتيجة رائعة جدا لهذا الجل. طريقة حفظه: يحفظ في نفس العلبة في الثلاجة واستخدميه يوم بعد يوم. هذا الماسك صالح لجميع الأعمار حتى لعمر 60 سنة. هذا الماسك رائع ويعالج التجاعيد إذا استمريت عليه.
ننتقل لعمل الوصفة الثانية، وهي بمكون بديل للوصفة الأولى، وهو متوفر في كل بيت ونتائجه فعالة 100%. بذور العنب تساعد في منح بشرة نضرة تبدو أصغر سنا. يعود ذلك لمجموعة من المكونات التي تتواجد في بذور العنب، والتي تساعد في زيادة فعاليته للبشرة، حيث أنه يحتوي على نسبة عالية من مضادات الأكسدة القوية، يساعد بشكل رئيسي في زيادة قوة جمال البشرة، ويساهم في تقليل الأنزيمات التي تلعب دور كبير في التأثير على نسب الكولاجين المتواجدة في الجزء الداخلي من البشرة. هذا الأمر يساهم التقليل من علامات الشيخوخة والخطوط الدقيقة، ويجعل البشرة تظهر كأنها أصغر سنا. مضادات الأكسدة في بذور العنب لها فوائد للبشرة، كما أنها تحتوي على مواد حيوية تساهم في حيوية البشرة وجمالها. كذلك بذور العنب في هذه الوصفة تساعد على تحسين مستوى تجديد الخلايا، الأمر الذي أدى أو جعل بذور العنب أحد العناصر الرئيسية التي تدخل في مكونات مستحضرات التجميل المختلفة، والتي تختص في مجال تأخير علامات تقدم السن والخطوط الرفيعة، وكذلك رائع جدا، وحيث يستخرج منه زيت بذر العنب. في هذا الماسك نحتاج إلى بذور العنب. بذور العنب تكون مجففة بهذا الشكل، نقوم بطحنها على شكل بودرة، نطحنها على شكل بودرة بهذا الشكل، تكون ناعمة جدا بعد طحن بذور العنب. ننخلها على شكل بودرة بهذا الشكل، نأخذ بياض بيضة واحدة ونضع عليها بودرة بذور العنب. نخلط المكونات مع بعض بهذا الشكل جيدا، بياض البيض مع بودرة بذور العنب، نخلط جيدا. بياض البيض، قلت بياض بيضة واحدة مع ملعقة شاي صغيرة من بودرة بذر العنب بهذا الشكل على بشرة نظيفة دائما. يوزع هذا الماسك من أسفل إلى أعلى، يجب كذلك الرقبة نضع عليها هذا الماسك. يدلك القناع على البشرة، وحاولوا الابتعاد عن منطقة حول العيون لأنها منطقة حساسة نوعا ما. الاهتمام يكون على منطقة الأنف وحول الفم، الذقن، الجبين. يترك هذا الماسك لمدة نصف ساعة. قبل عمل هذا الماسك يجب عمل اختبار تحسس، لأن كل بشرة وحساسيتها لأحد مكونات أي ماسك يوضع، يجب عمل اختبار تحسس. أولا، إذا لم تتحسس بشرتك من بودرة بذور العنب أو بياض البيض، يمكن ترك الماسك لمدة نصف ساعة. بعد مرور النصف ساعة يشطف هذا الماسك بماء فاتر ثم ماء بارد لغلق المسامات. الترطيب، حبذا لو تواجد عندك زيت بذر العنب ممتاز مع هذه الوصفة. إن لم يتواجد زيت بذر العنب يمكن استخدام زيت اللوز الحلو. هذه الوصفة آمنة للحوامل، للمرضعات، للبنات الصغار من عمر 10 سنوات. يمكن استخدام هذه الوصفة لتبييض البشرة، يعمل كذلك على تبييض البشرة وتصفيتها. يمكن استخدامها للرجال كذلك. مدة صلاحية هذه الوصفة في علبة محكمة الإغلاق ومعقمة في الثلاجة أسبوع كامل. بالأخير، لا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة هذا الفيديو حتى تعم الفائدة.
أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.